السلام عليكم. الآن نمر إلى التمرين الثالث بالنسبة للأعداد العقدية. إذن لكل زد من المجموعة C محرومة من العدد 1 على 2 نضع f لزد يساوي z ناقص 2 على 2 z ناقص 1. السؤال الأول: اكتب f ل1 زائد e على الشكل الجبري. إذن لكل z من المجموعة C محرومة من العدد 1 على 2 نضع f لz تساوي z ناقص 2 على 2 z ناقص 1. إذن السؤال الأول: لنكتب العدد f ل1 زائد e على الشكل الجبري. إذن من أجل حساب صورة 1 زائد e بدالة f نقوم بتعويض z بالعدد 1 زائد e. إذن نحصل على 1 زائد e ناقص 2 على 2 عامل ل1 زائد e ناقص 1. إذن f ل 1 زائد e يساوي e ناقص 1 على 2 زائد 2 e ناقص 1 يساوي e ناقص 1 على 1 زائد 2 e. أو بكتابة أخرى هي ناقص 1 زائد e على 1 زائد 2 e. إذن الهدف هو الحصول على الشكل الجبري. إذن يجب التخلص من العدد e في المقام، وبالتالي نقوم بضرب المقام 1 زائد 2 e في مرافقه الذي هو 1 ناقص 2 e. وطبعا العدد البسط يعني العدد ناقص 1 زائد e نقوم بضربه في نفس العدد اللي هو 1 ناقص 2 e، فنحصل على ماذا؟ إذا بالنسبة للبسط ناقص 1 زائد 2 e زائد e ناقص 2 e مربع على 1 أس 2، إذا الجزء الحقيقي أس 2 زائد الجزء التخيلي أس 2. للتذكير فقط، ف x ناقص y ضرب أو x زائد y إذا ضربنا في المرافق اللي هو x ناقص y مع x و y ينتميان إلى r نحصل على x مربع زائد y مربع. إذن هذه هي العلاقة المستعملة. إذا قمنا بالتبسيط، إذا 2 e زائد e هي 3 e، 2 e مربع
إذا إي مربع تساوي ناقص واحد، فنحصل على التالي. إذا تساوي ناقص واحد زائد 2 زائد زائد 2 على 5 يساوي واحد زائد 3 على 5 تساوي واحد على 5 زائد 3 على 5 إذا هذا هو الشكل الجبري للعدد f لواحد زائد إذا السؤال الثاني، بين أن إذا كان معيار z يساوي واحد فإن معيار f z يساوي واحد، ويمكن حساب معيار إذن كطريقة حساب معيار f z أو مرافق f z بدلالة z. هذا مقترح، يعني طريقة مقترحة. إذن كيف يمكن أن نبين أن معيار f z يساوي واحد إذا كان معيار z يساوي واحد؟ أولا إذا كان معيار z يساوي واحد فإن إذا حسب التعريف، أولا هذا يستلزم أن المعيار أس 2 يساوي واحد. إذا حسب التعريف المعيار فإن z في مرافق z يساوي واحد. أذكر بأن معيار z يساوي جذر z في مرافق z. إذا المعيار أس 2 يساوي z في مرافق z. إذا كان معيار z يساوي واحد فإن z في z بار يساوي واحد. هذا يستلزم أن مرافق z يساوي واحد على z. إذا لنقوم بحساب معيار أو مرافق في z. عفوا، إذا مرافق f z يساوي مرافق أي عدد. إذا f z حسب المعطيات هي z ناقص 2 على 2 z ناقص واحد. إذا ماذا تساوي؟ إذا هي مرافق z ناقص 2 على 2 مرافق z ناقص واحد. ورأينا سابقا بأن
مرافق زد يساوي 1/z. إذا 1/z ناقص 2/2 في 1/z ناقص 1 يساوي. إذن بعد توحيد المقامات 1 ناقص 2z على z الكل على 2 ناقص z على z، وهو يساوي 1 ناقص 2z على z في مقلوب المقام، يعني في z على 2 ناقص z. نقوم باختزال بالعدد z فنحصل على 1 ناقص 2z على 2 ناقص z تساوي. إذن 2z ناقص 1 على z ناقص 2. إذن يكفي أن نضرب البسط والمقام في ناقص 1. إذن تساوي 1 على z ناقص 2، يعني مقلوب z ناقص 2 على 2 z ناقص 1. إذا بالنسبة لهذا العدد يساوي f لz. إذا 1 على f لz. إذا بينا بأن مرافق f لz يساوي 1 على f لz. هذا يستلزم أن f لz في مرافق z يساوي 1. إذن قلنا بأن f لz مرافق f لz هو معيار f لz مربع. يعني أن f لz معياره يساوي 1. الآن نمر إلى السؤال الثالث. لنحل في المجموعة C المعادلة f لz تساوي z. إذا بالنسبة لهذه المعادلة، أولا ليكن z عنصرا من C ما عدا العدد 1 على ناقص 2. لماذا؟ لأن f لz معرفة فقط بالنسبة للأعداد التي تخالف 1 على 2. إذا f لz تساوي z. ماذا تكافئ؟ حسب تعريف f لz هي z ناقص 2 على 2z ناقص 1
تساوي زد تكافئ أن زد ناقص 2 يساوي زد عامل 2 زد ناقص 1. يكافئ أن زد ناقص 2 تساوي 2 زد مربع ناقص زد. إذا نحول جميع الأعداد إلى نفس الطرف. إذا جوج زد مربع ناقص زد ناقص زد زائد 2 تساوي 0. تكافئ أن 2 زد مربع ناقص 2 زد زائد 2 تساوي 0. نعمل باثنان، إذا 2 عامل زد مربع ناقص زد زائد 1 يساوي 0. ثم نقسم على 2، طرفين على 2، إذا 2 مربع ناقص زد زائد 1 تساوي 0. إذا نحصل على معادلة من الدرجة الثانية. إذا مميز المعادلة الأخيرة. ما هي المعادلة الأخيرة؟ هي زد مربع، يعني آخر معادلة حصلنا عليها هي زد مربع ناقص زد ناقص 1 تساوي 0. هو إذا دلتا يساوي دائما نفس القاعدة، بي أس 2 ناقص 4 في أ في سي. إذا ناقص 1 الكل أس 2 ناقص 4 في 1 في ناقص 1. أو ربما هنا أعتذر، قد حصلنا على زد مربع ناقص زد زائد 1 تساوي 0. إذا بالنسبة للعدد سي هو زائد 1. إذا نحصل على 1 ناقص 4 تساوي ناقص 3. إذا دلتا سالب، وبالتالي المعادلة تقبل حلين عطليين مترافقين، هما الحل الأول إذا ناقص ب زائد جذر إي ناقص أو ناقص ب زائد إي جذر ناقص دلتا على 2 أ. إذا يساوي واحد زائد إي جذر 3 على 2 تساوي 1 على 2 زائد إي جذر 3 على 2. الحل الثاني إذن هو مرافق الحل الأول، وبالتالي يساوي واحد على 2 ناقص إي جذر 3 على 2. إذا ثم أكتب الحلين على الشكل المثلثي. إذا بالنسبة لزد واحد
تساوي 1/2 زائد إي جذر 3/2. إذن هنا مباشرة نلاحظ أن 1/2 هي كوسينوس بي على 3 زائد إي، وجذر 3/2 هي سينوس بي على 3. يعني يساوي، المعيار هو 1 والعمدة هو بي على 3. بالنسبة للعدد Z2، يعني الحل الثاني، قلنا هو مرافق الحل الأول، يعني هو مرافق العدد 1 بي على 3، وبالتالي مباشرة له نفس المعيار ومقابل عمدة Z1، يعني ناقص بي على 3. إذن هذا هو الشكل المثلثي للعدد Z2. السؤال الرابع. إذن في المستوى العطادي منسوب إلى معنى متعامل من نظام OUV، حدد مجموعة نقطة M التي يلحقها Z بحيث F لZ معيارها يساوي 1/2. إذن أولا يكون Z عنصرا من C ما عدا 1/2، لأن هنا المعادلة تحتوي على تعبير F لZ وهو معرف فقط بالنسبة للأعداد التي تخالف 1/2. إذن F لZ معيارها يساوي 1/2. إذن الهدف هنا هو تحديد مجموعة النقط التي تحقق معيار F لZ يساوي 1/2. إذن لتكون M لZ إذن نقطة من المستوى. إذن نعتبر أن M هي نقطة لحقها Z من المستوى. إذن لنحدد مجموعة النقط التي تحقق ما يلي: معيار F لZ يساوي 1/2. إذن هذا ماذا يكافئ؟ يكافئ أن معيار F لZ أس 2 يساوي 1/2، أو 1/2 أس 2 يكافئ. إذا بالنسبة للمعيار أس 2 يساوي F لZ في مرافق F لZ. إذا تساوي 1/4. تكافئ F لZ، إذن هي Z ناقص Z ناقص 2 على 2 Z ناقص 1. وبالنسبة لمرافق F لZ سيكون هو مرافق Z ناقص 2، إذن على 2 مرافق Z ناقص 1. الطرف الثاني هو 1/4. إذا نقوم بحساب الجداء، نحصل على Z مرافق Z ناقص 2 Z ناقص 2 مرافق Z زائد 4 على
4 زد مرافق زد ناقص 2 زد ناقص 2 مرافق زد زائد 1 تساوي إذن 1 على 4 تكافئ. إذن 4 جداء الوسطين يساوي جداء الطرفين. إذن 4 عامل زد بار ناقص 2 زد ناقص 2 مرافق زد زائد 4 هذا يساوي إذن يساوي 4 زد في مرافق زد ناقص 2 زد ناقص 2 مرافق زد زائد 1. هذا يكافئ أن نقوم بالنشر. إذن 4 زد مرافق زد ناقص 8 زد ناقص 8 زد بار زائد 16 تساوي 4 زد مرافق زد ناقص 2 زد ناقص 2 زد بار زائد 1. إذا نقوم بالتبسيط فنحصل على ناقص زد ناقص 6 مرافق زد زائد 15 تساوي 0. تكافئ أن ناقص 6 عامل زد زائد مرافق زد زائد 15 تساوي 0. إذا تكافئ أن زد زائد مرافق زد يساوي 15 على 6. إذا نحول 15 الطرف الآخر هي ناقص 15 ثم نقسم على ناقص 6 فنحصل على 15 على 6. إذا تكافئ. إذا بالنسبة لزد زائد مرافق زد تساوي 2 في الجزء الحقيقي للزد تساوي 15 على 6. تكافئ أن الجزء الحقيقي للزد يساوي 15 على 12. إذن شكرا على المتابعة.